اسمع اسمع. عمرك في حياتك باقي تعاود دير هذا الفعل هذا، حيت tout simplement كتضر به غير الصحة ديالك. هكذاك فابور كيقول المثل: وريه وريه ولا عمل سير وخليه، وقد اعذر من انذر. انا هنايا في هذه ال plateforme هذه غير كننصحك، حيت كما كنقول لكم دائما يعلم الله كم احبكم. بغيتي النصيحه، ها هي، دير بها وعتق بها راسك. تكبرتي عليها، شغلك هذاك، راسك بين ودنيك. وهيا بنا نبداو على بركة الله. ما تبقاش اخويا العزيز، حتى انت كذلك اختي، ما تبقاوش تعاودوا تشربوا الماء في اللحظة اللي كتفيقوا فيها من النعاس مباشره، في الصباح بكري. بقاو معايا وما تزابيوش. انا دابا غادي نقول لكم علاش ما خاصكمش تعاودوا ديروا هذا الفعل هذا. حيت في الليل وانت ناعس مغياب مع راساتك، كيتجمع في الفم ديالك كاع هذاك الشيء اللي كيحاول الجسم ديالك يتخلص منه، بحال البكتيريا وبحال السموم وبحال النفايات. هذاك الشيء علاش كتشم واحد الريحة خانزه في الفم ديالك من كتفيق، والريوق وداك الشيء وكيتلصق. فإلا شربتي الماء في هذيك اللحظة مباشرة اللي فقتي فيها من النعاس في الصباح بكري، كاع هذاك الشيء اللي حاول مسكين الجسم ديالك وضرب عليه تماره باش يتخلص منه، هبطتي عليه عاوتاني نتايا بهذاك الكاس ديال الماء. خاصك تكون ذكي، smart، زير معايا، خدم معايا دماغك شوية الله يرضى عليك. فاول حاجة خاصك تقوم بها من تفيق من النعاس في الصباح بكري، واحد الكاس ديال الماء يكون دافي. هذاك الكاس زيدوا واحد نص معلقه صغيرة من الملحه. وهنا عاوتاني اسرار الملحه. حركو مزيان بحال هكذا وبقى كتشلل به الفم ديالك مده 10 ديال الثواني بالتمام والكمال. عاد غرغر به هنايا الحلق ديالك، عاد بزقوا حاشاكم. احبكم في الله خوتي وحبابي، ثقوا فيا، راني كنعطيكم الطريقة الصحيحة باش تبدا بها النهار ديالك. بارطاجيو معكم هذه المعلومة هذه على نطاق واسع باش كلشي يستافد، وخليو كذلك معكم متابعه الصفحة باش يبقى دائما يوصلكم الجديد ديال عبد ربي المتواضع. كان معكم الشريف ولد الدار الضمانه، احبكم في الله وتحياتي.